يا عم ممكن أقعد هنا؟ اتفضل يا وحش، المكان فاضي. شكرا يا كبير. أنا عمر، وأنت؟ أحمد، شرفتنا يا معلم. أنت منين يا أحمد؟ من إمبابة. وأنت يا ريس؟ من المهندسين. أول مرة أشوفك هنا. أيوة، أنا دايما باجي القهوة دي. إيه أخبارك؟ تمام يا معلم، وأنت؟ الحمد لله. بتشتغل إيه أنت؟ مبرمج في شركة ألعاب. وأنت؟ سواق أوبر بالليل. عايز تشرب إيه؟ قهوة سادة زيادة يا ريس. أنا شاي خفيف. خلصنا. الجو هنا حلو النهاردة، صح؟ أيوة، أحسن من الزحمة برا. بتحب الكورة؟ ماتش الأهلي بكرة. طبعا يا معلم، هتيجي؟ لو لقيت تذكرة يلا نروح سوا. تمام، كام الحساب؟ 75 جنيه، أنا هدفع. لا، نص نص يا وحش. ماشي خلاص، يلا نتحرك. يلا بينا، نشوفك تاني كل يوم هنا إن شاء الله. معلش، خد رقمي. تمام، هكلمك. يلا، مع السلامة يا معلم. ربنا يسترها يا كبير. مع السلامة يا وحش. يا كابتن، ممكن وسط البلد؟ اركبوا يا رجالة، الباب مفتوح. إحنا 2، كام التوصيلة؟ 150 جنيه يا معلم. 150؟ والله غالي قوي. آخرك كام؟ الزحمة بتموت يا وحش. 130 وأنا خسران. خلاص 110 ويلا بينا. 120 وأنا مرضيتش أزحلكم. ماشي، 120. اتفضل اركب يا أحمد. شكرا يا كابتن، ممكن تكييف شوية؟ أكيد كده أحسن. تمام، شغل راديو لو سمحت. في أغنية محمد منير ولا حاجة تانية؟ منير يا معلم، شغل شمندرة. حلو قوي، بيحيي الدماغ. هتنزلوا فين بالظبط؟ عند ميدان التحرير قدام البنك الأهلي. تمام، 10 دقايق ونكون هناك. في طريق أسرع من كده؟ لا، الطريق ده أحسن والله. طب شغل المكيف أقوى شوية. أكيد كده مرتاحين؟ أيوة، شكرا يا كابتن. قربنا ولا لسه؟ دقيقتين بالكتير، خلاص وصلنا. خد 130 والباقي ليك يا وحش. ربنا يرزقك يا كابتن، تسلم. ويرزقكم يا رجالة، مع السلامة. الله يسعدك. يلا يا أحمد نتحرك. يلا بينا يا معلم. يا أحمد، أنت طالع دبي ولا الشارقة؟ دبي يا معلم، بوابة 47. وانت؟ أنا الشارقة، بوابة 32. قريبين. حلو، نتمشى سوا لحد الأمن؟ يلا بينا. معاك شنطة كبيرة؟ لا، كاري اون بس. وانت؟ أنا كمان، أخف حاجة. عندك واي فاي المطار ولا لسه؟ لسه. الشبكة ايربورت فري. الباسورد 12345678. شكرا يا وحش، دخلت. عايز نشرب قهوة قبل السفر؟ أكيد، في ستاربكس بعد الجوازات. خلينا نعدي الأمن الأول. معاك لابتوب لازم نطلعه. أيوة، وباور بانك كمان. هيفتحوه ولا عادي؟ عادي، أنا دايما بطلعهم. تمام، يلا نتحرك. أنت بتسافر كتير؟ كل شهر تقريبا شغل. وأنت؟ أول مرة أطلع الإمارات. هتعجبك قوي، الناس طيبين. إن شاء الله. عندك نصايح؟ خد مترو من المطار، أرخص بكتير. تمام، هكتبها. خلاص قربنا البوابات. يلا، نكمل سوا بعد الأمن؟ طبعا، نشرب قهوة ونستنى. مع السلامة مؤقتا يا وحش. هانت، نتقابل بعد 10 دقايق. يا أحمد، إيه يا عم مالك صوتك مكسور كده؟ والله مخضوض من امبارح، حرارة وصداع بيموت. يا عم أنت بتكح قوي، رحنا للدكتور دلوقتي. خلاص يا معلم، بس أنا بموت من الكحة. يلا قوم، العيادة تحت البيت. طب ثانية، ألبس الجاكيت، البرد بيقتلني.
انت زي الستات. يلا بينا. انت اللي جايب البرد ده من الأول. أنا؟ والله أنا زي الحديد. يلا يا حديد امشي قدامي. أهلا يا شباب، مين المريض؟ ده يا دكتور بيموت من الكحة والحرارة. من امبارح يا دكتور ولسه زي ما أنا. افتح بقك، قول آه. الحلق أحمر نار، ودرجة الحرارة كام؟ 38 لما قسناها الصبح. في وجع في الجسم؟ كأن تريلا عدت عليا يا دكتور. قلت لك بلاش تشرب تلج بالليل. انت قلت لي يلا نجيب آيس كريم. خلاص يا شباب، إنفلونزا عادية. يعني إيه علاج يا دكتور؟ مضاد حيوي وبنادول وشربة سوائل كتير. وكحة دي هتفضل كده؟ شراب كحة لمدة 5 أيام ونام كويس. تمام، هنمشي على الوصفة بالحرف. شكرا يا دكتور، ربنا يخليك. مع السلامة يا رجالة، وانت بالذات بلاش تلج. يلا يا مريض، نروح نجيب الدواء وننام. يا أحمد إحنا فين دلوقتي؟ أنا تايه خالص. والله أنا كمان الشوارع دي زي المتاهة. خلاص نسأل أي حد. شوف الراجل ده. لو سمحت يا عم، أقرب مترو فين؟ امشوا على طول لحد النور الكبير. وبعد النور إيه؟ لفوا يمين هتلاقوا اللافتة على طول. بعيد أوي يا عم. لا خالص، 10 دقايق بالكتير مشي. ولو ركبنا أوبر أحسن. الأوبر هيلف كتير، المشي أسرع النهاردة. تمام، وفي كافيه جنب المترو؟ أيوة، في واحد حلو قدام المدخل بالظبط. يا سلام، نشرب قهوة ونركب. شكرا أوي يا عم، ربنا يخليك. العفو يا ولاد، لو ضعتوا كلموني. خد رقمك يا عم. يا رجالة أنا بهزر، يلا مع السلامة. الله يسعدك يا كبير. يلا نجري قبل ما الشمس تحرقنا. شوف ده النور اللي قال عليه. تمام، لف يمين. أيوة اللافتة هي. يا راجل كان قريب قوي، الراجل ده دهب. والله خلاص نلحق المترو ونروح ناكل شاورما. فكرة جامدة، أنا جعان موت. يلا ندخل. السلالم دي ولا اللي جنبها؟ دي للداخل، خلينا نشتري تذكرة الأول. تمام، خد بطاقتين أنا هدفع. المرة الجاية أنت. يلا نركب. يلا بينا يا تايه، النهاردة مغامرة.